السلام عليكم، معكم علي من لاشين الومبي، واليوم غادي نهضروا على الكولور بيج، نوفرفيو على كاع لي تول اللي كاينين فيها وكيفاش نخدموا بهم. مي ما غاديش ندخلوا اون ديتاي في كل التولز باسكو من غادي نديروا الكولور جريدين ولا الكولور كوريكشن ديال اون فيديو غادي نوريكم كيفاش نخدموا بكل تولز وامتى تستعمل. مي دابا غادي نشوفوا اون جينيرال لي زوتي اللي موجودين في الكولور بيج. اون فوا تنحلو الكولور بيج ديالنا اللي هي هنايا، اول حاجه تيبان لنا عندنا لا غاليري واللات والميديا بول. غنبداو بلا غاليري. لا غاليري هي اللي فيها لي ستيل هو من تنكونو نديرو الكولور جريدين، كل مره درنا ان افي ولا الكولور جريدين واحد الفوتج وبغينا نخليوه كوم ريفيرونس. يعني باغ اكزومبل نجيو نقولو درنا الكولور جريدين ديال الفيديو ديالنا هادي باغ اكزومبل شادو، غير ان بيت اكزومبل، وبغينا نخليو هاد ليكزومبل ديالنا في ستيلز. يعني غادي نجيو ويمكننا نديرو ليه هكا ونديرو ليه grab styles. دونك تيبقى عندنا هذا اون طونك ستيل اللي يمكننا نستعملوه باش نكولور جريديو فيديو وحده اخرى. باغ اكزومبل حنا في هاد لاباج يمكننا نديرو هاد البوطون هنايا اللي هو تيخلينا نشوفو لي دو فيديو ديالنا ونحاولو نبالونسيوهم يكونوا تيشبهوا بعضياتهم. اوكي، خلينا نرجعو دابا للستيلز لا فيديو ديالنا، نحيدو منها هاد لي زيفي باش نرجعو. ستيلز تيبقاو معاك في البروجي، في البروجي ديالك. اون فوا غادي تحل ان نوفو بروجي، كاع لي ستيلز ديال البروجي اللي كانوا قبل تيمشيو. وكاين الباور جريد. باور جريد هي فين تتكري دي لوك ولا تكري نود تري ولا اي حاجه، ولكن تتبقى عندك مونغوجيستريا في اللوجيسيال. دوكو الا حلينا ان اوتر بروجي جديد، ديما غادي نلقاو عندنا النود تري ديالنا. باغ اكزومبل حنايا عندنا واحد النود تري اللي تنخدموا بها ديما، الميم ستركتور اللي تنحاولوا نخدموا بها في كاع لي كولور جريدين ديالنا، واللي نديرو نبركو عليها ونديرو ابلاي جريد. اون فوا نديرو ابلاي جريد تتحل لينا نود تري ديالنا. عرفت هادشي تيبان تري كومبليكي دابا ملي تتشوف بزاف ديال لي زيكون، بزاف ديال لي نود كبيره، مي ابخي غادي يكون بلو فاسيل الى اكسبلينينا اون ديتاي في دوطر توتوريال. دونك غادي نرجعو ابخي اش عندنا التايم لاين ديالنا. التايم لاين ديالنا تيبين لنا فيها كاع لي فيديو اللي عندنا في اما في التايم لاين الاولى ولا التايم لاين الثانيه. ابخي الا جينا من لا غاليري عندنا لا بارتي لات. لا بارتي لات هنا في دافينشي ريزولف اون فوا تيليشارجي هو فيه دي لات ديجا موجودين اللي يمكن لك تستعملهم. باغ اكزومبل نريزيتو هذا. باغ اكزومبل حنا عندنا هاد الشيء صورناه بلاك ماجيك، دوكو غادي نجيو بلاك ماجيك ديزاين، غادي نشوفو فين هي البلاك ماجيك ديالنا. بلاك ماجيك 4K فيلم تو ريك 709 هذا هو اللات ديالنا، يمكننا نابليكيوه على هنايا. اش كاين التول لي بلوز انتريسون هو من تنديرو تنبدلو لا فيو ديال لي لات ديالنا. الا مشينا باغ تامبنايل اش بيكون بلو فاسيل لينا اننا نشوفو لا. دونك اون فوا تندوز لا سوري على اللات تيبين لنا اللات ابليكي. باغ اكزومبل هذا او ابليكا. دونك هنا سي تري فاسيل باش تسيرو في لي لات ديال الفيلم لوك. دونك تيبقى تقيس في اللات تيبان لك. دونك هنا في لا بارتي ا غوش. ابري كاين المونيتور ديالنا كيف ما شفنا في لا بارتي اديت بيج، يمكننا نشوفو تايم لاين. الا مشيت لهنا تبان لنا التايم لاين الاخرى اللي هي نو برومو. ولا مشينا لهنا لا بارتي تيست. اوكي، عندنا هاد لا بتيت ايكون هنا اللي تتخلينا باش نديزاكتيفيو الكولور جريدين ديالنا من لي فيديو ديالنا. باغ اكزومبل حنا غادي نجيو ان ابليكيو كولور جريدين على الفيديو ديالنا. باغ اكزومبل un petit essai, نحطو un petit peu de bleu هنايا، نزيدو ليه شويه في الكونتراست باغ اكزومبل كوم سا. اون فوا انا درت الكريبي نشوفو بلا الكولور جريدين. اون فوا جو كليك على هاد ليكون تي باي باسي الكولور جريدين ويعاود يورينا الرو فيديو ديالنا كيما شفتو. اون فوا كليكيو غادي يعطينا الرو فيديو ديالنا ولا ترجع. وعندنا لا بارتي نود هي فين تنابليكيو كاع الكولور جريدين ديالنا. يعني اي حاجه درناها هنا
غادي تافيكتا لينا في هاد البلاصه ديال النود. هنا ابخي عندنا تايم لاين تتبين لينا التايم لاين ديالنا بلوز اون ديتاي هنايا. وعندنا لا بارتي كليب تيبين لنا لي كليب دي تامبنايل ديال الكليب ديالنا، مي اون برانسيپ حسن يبقاو مسدودين كوم سا تيبان لك عندك اون فيو بلو جلوبال ديال السكرين ديالك. يمكننا ديزاكتيفيو حتى هذا ونجيو لهنا وندير لي فيت، دوكو تيبقى عندنا الفيديو ديالنا كبيره كوم سا يمكن نخدمو ويبان لينا اش نديرو في الفيديو. ابخي عندنا لا بارتي اوبن افيكس هي اللي فيها كاع لي زيفي اللي كاينين ديال دافينشي ريزولف اللي تيجيو، كاينين شي وحدين فيهم تيجيو مع لا فيرسيون غراتويت وكاين شي وحدين اللي مع لا فيرسيون بايون. اللي مزيان هنايا هو اننا الا كنا تنستعملوا دي زيفي كل مره، باغ اكزومبل هذا كولور ترانسفورم يمكن كليكيو على نزيدوه في لي فافوري ديالنا جرين جوشن بلور، كنا نزيدوه كنا نشوفوا لي زيفي اللي نخدموا بهم ديما نزيدوهم. مي اون فوا تنزيدوهم ما تيبانوش، خاص تكليكي على هاد لي 3 بتي بوين هنايا ودير فافوريت. يعني دابا وقت ما انت خدام في دافينشي ريزولف ادخل لي زيفي تيحل لك ديريكتومون غير لي زيفي اللي انت دايرهم في الفافوري، كليك تحيدها ودير شو اول ويعاودوا يبانوا كاع لي زيفي. غنهبطوا لتحت اش عندنا، هبطوا لتحت عندنا كاميرا رو هو الا كان عندك كان فوتاج اللي صورتوه بالفورما رو دونك نكليك تحكم فيه بوحدو. هنا كاينه لا بارتي كولور تشيكر اللي عندكم ان كولور تشيكر اللي درتوه في لا فيديو كوم سا يمكن لكم تابليكيو باش يكونوا لي كولور يكون عندكم واحد لا باز بعدا مقاده باش تبداو الخدمه. ابخي عندنا لا بارتي اللي هما البريميري لوغ ويل والبار ويل، هادو تنخدموا بهم هما فين غادي نديروا الكولور جريدين ديالنا، كلشي تيتخدم غير بهاد لي تولز. غنجيو لهاد لا بارتي اللي هي ديال الكيرف، فيها الكيرف فيها كولور رابر. هذه واحد لوبسيون جديده داخل في دافينشي ريزولف 17 اللي تتخلينا تنتحكموا في كل كولور بوحدها، نتحكموا ليها في الساتوراسيون ديالها، نتحكموا ليها في الهيو ديالها، يعني نبدلوا من الاحمر للخضر ولا على حسب حنا سي كوا لو بوزوان ديالنا. هنا عندنا لا بارتي اللي هو الكواليفاير تيخلينا نكواليفيو اون سول كولور في لا فيديو ديالنا باش نسيليكسيونيوها وعاد نابليكيو لي ترانسفورماسيون غير على ديك لا كولور ولا غير على داك لو طون دو لوميير. هنا عندنا فيه الهيو، كنا نخدموا بالهيو ساتوراسيون و لومينونس، ويمكن نخدموا غير بواحد بهم الا ديزاكتيفينا باغ اكزومبل ساتوراسيون و الهيو. الا بقينا خدامين هي باللومينونس غادي يعطينا غير اللومينونس تاع الفيديو ديالنا. دونك انا يمكن نشوفو كوم سا الا درنا كا تو تيسيليكسي لينا غير لا بارتي باغ اكزومبل اللي فيها الهايلايت كوم سا نقادوها بوحدها سيباريمون. ابخي سا كاين الويندو هو يمكننا نكريو ويندو ونسيليكسيونيو حتى هو به غير واحد لا بارتي. خلينا نديرو هذا انوليو الجريد ديالنا كوم سا نخدمو على تروك كلين. نجيو للويندوز، الا ابليكينا ويندوز دوكو يمكننا نقادو الويندوز غير على حساب لا سيليكسيون اللي حنا بغينا نديرو ليها الجريدين. ابخي عندنا ستابيليزيشن ولا تراكر اللي كنا شفناه كاين في لا بارتي اديت، في لا بارتي ديال الاديت، ما كاين حتى هنايا في لا بارتي كولور. ابخي عندنا الماجيك ماسك هو واحد التولز جديده يلاه تزاد في دافينشي ريزولف اللي تتخلينا نديرو دي سيليكسيون اللي دافينشي ريزولف تيديتيكتي اوتوماتيكمون بان هادي سي اون بيرسون وخاصنا نماسكيو غير السكين تون ديالها ولا دونك تيدير اون سيليكسيون اوتوماتيك. ابخي عندنا البلور والشاربنس اللي هو فينا نزيدو البلور ولا الشاربنس ديالنا. ابخي كاين نود كي هو لوباسيتي ديال النود. باغ اكزومبل نجيو درنا دو كونتراست في هاد ليماج باغ اكزومبل و بغينا نقصو من لوباسيتي ديال هاد الكالك اللي هو هاد النود، بغينا نقصو من لوباسيتي ديالو. دونك اون فوا غادي ننزل غادي يبقى ينقص ليا في لوباسيتي ديالو زيرو، غادي يرجع لا بارتي نورمال. من بعد عندنا لا بارتي ديال السايزين هي فين تنكبروا الفيديو تنصغروها بحال اللي كاينه في لا بارتي اديت، مي هنايا دايرينها اوسي في لا بارتي ديال الكولور جريدين. و 3 دي اللي هي 3 دي الا كنا خدامين بان فيشي 3 دي اللي يمكن نتحكموا فيه من هنايا، دونك سكتي با لو كا دابا.
Après, on a l'autre onglet à droite qui fait le waveform mais aussi fait le keyframe. Donc, on peut des keyframes la vidéo ديالنا. Par exemple, on نزيدو la keyframe, نعطيوها la couleur par exemple comme ça. نعاودو نرجعو لهنا ونقادو الكيفريم ديالنا إلا جينا par exemple لهنا نعاودو نرجعوها 0. Du coup, تيقاد لينا keyframe ما بين هاد la couleur و هاد la couleur. Donc, يبدا bleu ويرجع la couleur précédente. اش عندنا اخر عندنا الويف فورم. الويف فورم هنا كاينين بليزيور سورت دو ويف زعما بليزيور سورت دو دياغرام باش تشوف الفيديو ديالك. الا اكستنديناوها بحال هكا سي ميو يكون عندك اكستنديا بحال هكا. دونك تشوف الويف فورم ليستوغرام ويمكننا هنا نبدلوهم بريد. دونك غادي نشوفوا الويف فورم ليستوغرام الفيكتور سكوب والبريد ديالنا كلهم في مره واحده وخليهم quelque part في لا فيديو في l'écran ديالنا هكا من يكونوا قدامين كوم سا تتكون عندنا واحد لا فيو جلوبال على اش تنديرو واش ما حركناش شي لون واش الشادو ديالنا باقي في السيف سايد ما هبطناش على زيرو واش سكين تون ديالنا في بلاصتها. دونك كاين بزاف الاولى باش نشوفوا عاوتاني الوايت بالانس ديالنا واش مقاده. دابا كملنا لا بارتي اوفرفيو ديال الكولور بيج. في لا بروشين فيديو غادي نهضروا على الديليفري بيج وكيفاش نيكسبورتيو ان بروجي من A حتى Z.